الإله الواحد آمين. احنا بنحتفل الأسبوع ده بمجيء القديس ساويرس الأنطاكي عندنا في مصر، وقعد 20 سنة عندنا في مصر. ومصر مش بس الآباء الكبادوك والآباء في الغرب وآباء الرهبنة تلمذوا فيها، إنما كانت برضو محط أنظار الآباء الكبار. أبونا إبراهيم جه اتغرب في مصر، وأبونا إسحاق، وأبونا يعقوب، ويوسف وإخواته، وأرميا النبي جه عندنا، إيليا النبي جه عندنا. العائلة المقدسة يعني أهم زيارة حصلت لمصر بركة مصر. والقديسين تبقى من القديسين جم عاشوا في مصر أو اختبأوا في مصر لفترة. أكتر من كده كمان لما كانوا يحبوا ينفوا واحد كانوا يجيبوه مصر. ليه يجيبوه مصر؟ مفيش خوف على أهل مصر من هرطقة الراجل ده. يعني السطول غلبوا معاه، فلو إن أحسن طريقة يتقوا بيها شره ان يجيبوه في مصر، فجابوه في أخميم. أخميم ناس مؤمنين، إيمانهم قوي، عقيدتهم سليمة، فقالوا لو عاش في وسطهم مش هيقدر يغير أفكارهم، هم بالعكس هيغيروا أفكارهم. القديس ساويرس الأنطاكي بنحتفل بمجيئه لمصر في 2 بابا، يعني الأسبوع ده إن شاء الله بعد 4 أيام نحتفل بمجيئه لمصر. الكنيسة بتحتفل بيه 3 مرات. المرة الأولى مجيئه لمصر في 2 بابا، والمرة الثانية 14 أمشير نياحته، والمرة الثالثة 10 كهك لما اتنقل جسده لدير الزجاج اللي هو موجود في اسكندرية قريب من دير مريمينا في مريوم. ليه مكانة كبيرة عندنا القديس ساويرس رغم انه أنطاكي. وانتوا عارفين في علاقة قوية بين أنطاكيا اللي هي سوريا وبين مصر. الإيمان واحد، الآباء بيتبادلوا الخطابات، بيشجعوا بعض، بيأيدوا بعض. والفترة طويلة ولحد النهاردة يذكر البابا السكندري بعد البابا الأنطاكي، والبابا الأنطاكي بعد البابا السكندري. يعني نقول كده في وشية الآباء وأخيه بالخدمة الرسولية مارغناطيوس يعقوب مثلا، وزي ما بنذكر بتاع اثيوبيا وبتاع إريتريا قبل ما يبقى في مشاكل مع أبونا أنطونيوس. وممكن حد يتجوز من السوريان الأرثوذكس، وممكن يجوز ليهم برضو نفس الإيمان. ممكن نصلي عندهم في أي وقت، نتناول في أي كنيسة سوريان أرثوذكس، وبرضو هم بيتناولوا في أي كنيسة آباط أرثوذكس. الكنيسة السوريانية تعتبر كنيسة لا خلقيدونية، زي ما كنا بنتكلم من أسبوعين عن الخلقيدونية، وقلنا إن الكنائس اللا خلقيدونية اللي ما وافقتش على قرارات مجمع خلقيدونيا سنة 451 الكنيسة القبطية، الكنيسة السوريانية، الكنيسة الأرمانية، الكنيسة الحبشية، الكنيسة الهندية. فليه مكانة كبيرة عندنا القديس ساويرس سواء في اسكندرية أو في أنطاكيا، سواء في مصر أو في سوريا. الإيمان بين الكنيستين مشترك واحد بخصوص طبيعة السيد المسيح، وبنذكره في تحليل الخدام. يعني نذكره مع الآباء العظام المدافعين عن الإيمان زي البابا أثناسيوس الرسولي والبابا كيرلس والقديس ديوسكوروس والقديس بطرس خاتم الشهداء. وفي تحليل الخدام طبعا بنذكر آباء كبادوك زي القديس باسيليوس والقديس غريغوريوس، وبنذكر القديس يوحنا ذهبي الفم في القسطنطينية، وبنذكر القديس ساويرس من أنطاكيا. يعني الكنيسة اختارت مجموعة من الآباء اللي إيمانهم سليم وبتقولوا في تحليل الخدام. وقبل كده قلت لكم إن تحليل الخدام ده بيتصلى على اللي هيحضروا القداس ويشتركوا فيه، مش بس الشمامسة والآباء الكهنة، لا حتى اللي حاضرين نفسهم. تحليل الخدام ده هو إعلان إيمان الكنيسة القبطية الأرثوذكسية. طيب الآباء بتوع أنطاكيا وبتوع كبادوكية وبتوع القسطنطينية مذكورين ليه؟ كانوا قبل الانشقاق وإيمانهم سليم، وحتى في بعضهم بعض الانشقاق لكن إيمانهم سليم. وكون الكنيسة تصلي تحليل الخدام اللي هيشتركوا في القداس ويتناولوا، يعني عايز اتاكد على اللي حاضرين دول ان لو ايمانهم مطابق لايمان الاباء دول يجوز لهم انهم يتناولوا.
يعني لو واحد حس ان ايمانه مش مطابق لايمان الاباء دول ما يقدرش يتناول. ولذلك انتوا بتسالوا ليه حد مش ارثوذكسي ما ينفعش يتناول؟ لازم ايمانه يكون نفس الايمان عشان يشترك في الجسد والدم. هو مش تعصب، يعني المفروض كل اللي موجودين دول علشان يقدروا يتناولوا من الجسد والدم يكون لهم نفس ايمان الكنيسه اللي فيها القداس. ولذلك يذكر اسم البابا كتير، يذكر اسم الياف الانبا ارسانيوس كتير في اثناء القداس الواحد وفي العشيه والباكر، عشان اللي حاضر القداس يعرف ان الكنيسه دي كنيسه تقليديه قبطيه ارثوذكسيه رسوليه ايمانها سليم. يعني لو دخلت دلوقتي ولقيت اب اسقف ما تعرفوش وقلت مين ده؟ قالوا لك ما نعرفوش. طب سالت الاباء بتوع الكنيسه قالوا ما نعرفوش. سالت الشعب قالوا ما نعرفوش. ما تقدرش تتناول من ايده، لازم يبقى معروف ده مين. افرض حد دخل في الاوضه الجانبيه دي ولبس لبس اسقف وطلع لنا، ممكن نتناول من ايده وممكن نسمع كلامه. لازم يكون معروف ان ده رسمه الاب البطيارك ال118 اللي هو رسمه الاب ال117 اللي رسمه الاب ال116. لذلك احنا عندنا 118 اب بطيارك، كل اب متسلسل عن اللي قبليه. فلو طلع لنا واحد فجاه نقول له انت منين؟ يعني لما طلع ماكس بشير قلنا له انت منين؟ انت مين رسمك؟ ما حدش رسمك من الاباء المتسلسلين عن ماري مرقس الرسول. نشوف حد يشوف لنا الحفله اللي بره الاسلام. اتولد في القرن الخامس اللي هو يبتدي سنة 401 لحد 499 أو 500، ده اسمه القرن الخامس. والقرن السادس يبتدي من أول سنة بعد سنة 500، يعني 501 دخلنا في القرن السادس. فهو اتولد في القرن الخامس سنة 459 وتنيح في القرن السادس سنة 538، عاش حوالي 80 سنة. وكان ليه صداقة قوية مع بابا تيموساوس السكندري هنا، اللي برضه دافع عن الإيمان ضد الأوطاخية. الأوطاخية اللي هي إيه؟ إن أوطاخي أو أوطاخيوس أو أوتيخا قال إن اللاهوت ابتلع الناسوت. حد يقول إن في طبيعة واحدة من طبيعتين بس زودها شوية، فقال إن اللاهوت ابتلع الناسوت. ودافعوا عن الإيمان السليم هو والبابا السكندري. وكل كنيسة زي ما قلت لكم بتذكر الأب البطيارك التالي بعدها على طول. الكنيسة بتذكره على فكرة مش بس في تحليل الخدام، في مجمع التسبحة ومجمع القداس. ومن الحاجات الملفتة واللي ساعات البعض يعترض عليها انه بيذكر قبل البابا اثناسيوس الرسولي رغم انه مش سكندري. يعني يذكر بعد ما يقولوا على طول قبل البابا اثناسيوس وقبل البابا كيرلس وقبل البابا ديسكوروس يذكر هو الاول. هل اكراما ليه لانه كان ضيف عندنا وليه نفس الايمان؟ هل لانه تألم كثيرا ونفي خارج البلاد بسبب الايمان والدفاع عنه؟ طب ما البابا اثناسيوس الرسول نفي 5 سنين 5 مرات، من ضمنهم مره كانت في فرنسا في تريف. لكن حصل انه وضع في الترتيب قبل البابا اثناسيوس، وده يعني موضوع ما بيلاقيش راحه باستمرار من الاباء هنا، يبقى مكانه بعد البابا ديسكوروس مثلا. اتولد في بلد اسمها سوزوبوليس في اسيا الصغرى، اللي هي منطقه تركيا دلوقتي. وكان ابوه عضو في مجلس شيوخ المدينه، يعني راجل ايه زي من كبار المحافظه في الوقت ده. وكان ليه ثروه كبيره وزعها على الفقراء واسس دير بيها بكتير من الفلوس. وبصراحه كتير من الاباء اللي كانوا اغنياء جدا قبل ما يتجهوا للعمل الرعوي او العمل الرهباني وزعوا فلوسهم ما بين حاجتين، ما بين الفقراء وما بين انشاء دير. دايما كده احسن حاجه يعملها انه ينشئ دير او كنيسه يوزع على الفقراء، يقسم الفلوس بين الاثنين دول. وفي ناس في ايامنا دي بينشئوا اديره وبيصرفوا على اديره بس في الخفاء ما حدش يعرفهم.
خصوصا الأديرة المنتشرة في الصحاري على طريق مصر اسكندرية الصحراوي أو في أماكن تانية. وعمل دير قريب من بلد اسمها مايوها هناك أو مايوما. وقيل برضو ان جده كان احد اساقفة مجمع افسس، ممكن ما يكونش جده ابوه، يعني مش معقول الاسقف ده خلف وابنه خلف، ربما يكون جد لافف، يعني اخو جده بالجسد ترهبن وبقى اسقف بعد كده. في رؤى كتير جدا خاصة بالقديس ساويرس الانطاكي. في اب اسمه القديس ساويرس الكبير ده قبليه، وكان رئيس مجمع افسس. سمع صوت بيقول له ان ساويرس الصغير سيثبت اركان الايمان المسيحي وهيبقى صخرة ارثوذكسية بكلام الحق ويرد كثيرين، ولكنه سيلاقي اتعابا. قبل ما اعدي دي عايز اقول لكم اي حد فيكم ليه رسالة مهمة في الحياة لازم يعاني ولازم يتعب ولازم يضطهد ويدفع ثمن كبير. دايما أصحاب الرسائل وأصحاب الأدوار المهمة لازم يتعبوا جدا. واللي عايز يعيش في الظل واللي عايز يعيش في الراحة يعيش في الراحة ويعيش في الظل ويعيش في الرفاهية، لكن هيبقى حياته ملهاش قيمة قوي. أصحاب الرسالات، أصحاب المبادئ، أصحاب الأدوار الهامة في الحياة بيدفعوا ثمن كبير بسبب أمانته، بسبب تعبه، بسبب إخلاصه في عمله. قال له هيبقى مهم جدا ويثبت أركان الإيمان، ولكنه سيلاقي أتعابا كثيرة. في شباب وأمه الأرملة بعتته يتعلم فين؟ في اسكندرية عندنا. وبيقولوا في اسكندرية لما كان موجود لفت نظر زمايله انه جاد قوي، ما يهزرش، لطيف لكن ما يضحكش، مهذب لكن جاد، شخصيته كده، مهتم بالدراسة، رصين رزين، حازم، ذكي جدا، بتأدب شديد. شخصيته قوية. على فكرة ممكن واحد يضحك ويبقى مهزار، ممكن واحد مبتسم وجاد، ممكن واحد يبقى ملامحه مريحة لكن جاد، والعكس يعني. في كمان صديق لي اسمه زكريا قابله في اسكندرية عندنا هنا، وقال عنه انه مهتم جدا يقرأ قرايات الآباء الأولانيين. قال عنه زكريا سوف يسطع نوره بين الأساقفة وسيروي الناس من مياه المعرفة مثل ذهبي الفم. قال عنه زكريا كده، توقع له كده. ما كانش يتعمد لحد دلوقتي، لكن زاروا واحد اسمه إفاجريوس في بيروت، فإفاجريوس قال لزكريا صديقه ازاي سايب ساويرس صديقك من غير معمودية لحد دلوقتي؟ فراحوا هم الثلاثة لكنيسة القديس لونديوس في طرابلس الشام اللي هي لبنان، ونال سر العماد، وصار إفاجريوس البنطي أو أوغاريتوس إشبيلي مسؤول عنه، يعلمه ويسلمه حقائق الإيمان رغم أنه كان متضرع فيها. في متوحد قابله في الطريق وقال له افرح يا ساويرس يا بطيرك ويا رئيس الأساقفة. حد كده قال له كلمة عابرة وهو ماشي في الطريق، مش منجم ولا حاجة، ربنا حط على لسانه انه يقول له كده. بعد كده القديس أبيفانيوس أسقف قبرص هو اللي رسمه قسيس بعد شوية. برضو من الرؤى الخاصة بيه ظهر لي لونديوس الشهيد بيشجعه، وسمع صوت بيقول أكسيوس. رؤية تانية، شاف مافورة مية وراجل واقف بينظفها بالكوريك. لما راح له ساويرس يتفرج عليه قال له انت ساويرس وانت ستصير شهيد بين الأساقفة. هو ما استشهدش واتنيح هنا، لكن الشهيد الحي او احد المعترفين. وزي ما قلت لكم شهيد ليها معاني كتير، من ضمنها ان واحد بيشهد للمسيح بكلامه او بفضائله. رؤية كمان في دير القديس رومانوس اللي تراهب فيه، واحد قال له انا شفت رؤية خاصة بيك. قال له ايه هي؟ قال له صحراء مليانة شوك
وامرأة جميلة تجري الدموع من عينيها وثيابها ممزقة وحزينة. وسمع في الرؤيا صوت بيقول: يأتي ساويرس ويقتلع الشوك ويغرس كرما لرب الصباؤوت. وقال الصوت مخاطبا المرأة: لا تخافي أيتها المدينة أنطاكيا. يبقى المرأة اللي ظهرت دي كانت أنطاكيا، المدينة اللي ينتمي لها القديس ساويرس. هو يأتي ساويرس رجل مستقيم ويبني على أساس المجامع المقدسة، يعني هيبني على الإيمان السليم بتاع الثلاث مجامع مسكونية مقدسة. راهب برضه شاف رؤية من أجله، شاف ملاك بيقول له انظر، بيقول لساويرس انظر. فبص ساويرس شاف 2 رجالة ماشيين ناحيته وجههم مشرق، واتكلموا مع ساويرس وشرح له الإيمان المستقيم. لما جه يترهبن لونديوس الشهيد قال له: كفاك كتب القانون واتجه إلى القانون الإلهي. وبرضه يقول لك: فخلع عنه روب المحاماة ولبس الزي الرهباني. ولو انه يعني بعد ما اتعمد اشتغل شوية محامي، لكن ساب المحاماة وصار ناسكا، وحس برغبة جواه انه يتكرس من اجل ربنا، فاستبدل ثوب المحاماة بثوب الرهبنة. راح دير الشهيد لونديوس اللي شاف فيه رؤيا قبل كده، وقال له: انك تعمل في حقل الكنيسة. لما ترهبن انضم لي اصدقائه، وانا قلت لكم اكتر من مرة ان اي راهب بيترهبن بيسيب رسالة لاصدقائه ورسالة لعيلته ورسالة لكنيسته ورسالة لجيرانه ورسالة لاصدقائه في الجامعة واصدقائه في الجيش، فبيتأثروا برهبنته جدا. حتى لو ما ترهبنوش زيه، لكن بيتخشع قلبهم، بيتسبب في ان فكرهم يرتفع لفوق ويفكروا كتير لماذا ترك كل هذا وترهب. اي بيت واحدة تترهبن منه بتسبب بركة للعيلة كلها، اي حد يترهبن بيسبب بركة للعيلة كلها. اي كنيسة ممكن تفتخر بان ليها راهب او رهبان وراهبات ومكرسات، زي مكسيموس وديماديوس لما ترهبنوا عندنا في مصر، هم اصلا من روما، في شباب من روما جه ترهبن معاهم هنا. وأنبا أرسانيوس معلم أولاد الملوك لما ترهبن جاء أصدقاء ليه كتير من القسطنطينية ومن روما، واتأثروا بسيرته بالقرار اللي أخذ وعملوا كده زيه برضه. حتى دير البراموس اسمه دير البراموس لأنه في رهبان من روما اسمه بيروميوس موناستري، يعني الدير الرومي، اللي هو بيتقال في الإنجليزي رومان موناستري، يعني الدير اللي فيه رهبان من روما أو الدير الرومي في وسط الأديرة عندنا في مصر. قعد متوحد أو قعد راهب يعني في الحياة المسيحية 24 سنة، وقعد يكتب فترة طويلة في ال 24 سنة دي، وبعدين ساب الدير وقعد اتوحد، فراح صحاري في حتة اسمها تيروبوليس. اسمها كده، أنا بقول الاسم بس يمكن يعني يعمق في ذهن واحد منكم. أخذ معاه راهب اسمه أبونا أثناسيوس من الروها دي في العراق. الروها دي من أكبر المناطق الرهبانية الشهيرة في التاريخ المسيحي، منطقة الروها اللي بقت مدينة الروها بعد كده. لكن أتعبه النسك الشديد، والآباء دايما ينصحوا أن النسك يبقى بمقدار لألا تتلاهى بين الشياطين وما نقدرش نكمل. طبعا اشتهر جدا وصار مرشد لكثيرين واجتذب ناس كتير للحياة الرهبانية. إنما شهرته الأكبر كانت لما دافع عن الإيمان، ويقال أن يوليانوس الأرطوقي بعت له نصيحة، قالوا بلاش تخوض في المسائل اللاهوتية دي وخليك في حالك. ده عايز يخليه يبطل يدافع عن الإيمان عشان يوليانوس نفسه هو اللي ينشر بدعه. فقال له ان انا بغير على الإيمان، وقعد يرد على أي بدعة تظهر في أيامه. راهب يدعى ديوناسيوس الفيلسوف، هو راهب بس محب للفلسفة ومحب للسفسطة ومحب للحوارات والنقاشات اللي مش مريحة، يعني اللي قال عنها القديس بولس الرسول غبية ونقاشات غبية، وطلب ان احنا نتجنبها او نجتنبها. ديوناسيوس الفيلسوف ده ضل بسبب حب للفلسفة والسفسطة والتجريدية، ضل يعني ألحد، وخاف يقابله القديس ساويرس لألا يقنعه ويبكته، فهرب من الدير. ولكن ملاك الرب ظهر لديوناسيوس وأقنعه أن يرجع لساويرس
ويتكلم معاه لعله يستريح ويتخلص من الأفكار الرديئة اللي عنده. حضر مجمع بدعوة من الإمبراطور سنة 511 واشترك في الرد على مقدونيوس ونفاه الملك، نفى مقدونيوس يعني، وده كان أسقف القسطنطينية. وأنا قلت لكم من أسبوعين 3 إن كتير من الهراطقة، ما لم يكن كل الهراطقة، كانوا أذكياء جدا، كانوا شخصيات قوية وكانوا مطلعين. فده سلاح ذو حدين، القراية الكتيرة بدون معرفة وبدون إرشاد خطر. ما تقراش كل حاجة، ما تتفرجش على كل حاجة، ما تسمعش كل حاجة، ما تتبناش أي فكر، ما تتأثرش بأي حاجة تسمعها. الآباء المدبرين لما ينصحوك ما تقراش كذا ما تقراش كذا، ما تصليش كذا ما تصليش كذا، ما تروحش مكان فلاني ما تروحش مكان فلاني. الذين بلا مرشد يسقطون كأوراق الشجر. ما فيش غذاء سليم فمفيش غذاء يوصل للورق، فالورق يجف ويسقط. اوعى حد فيكم يخالف اب اعترافه او مدبره الروحي، خصوصا لو اختاره بنفسه وبيثق فيه. وكل اللي يقول عليه اب الاعتراف او المدبر الروحي مسؤول عنه امام الله، ومن اجل طاعه اللي بيسمع يحول الله الاوامر والاراء الى منفعه اللي بيسمع نفسه. علم الراهب اللي ضل ده ديونيسيوس، علم الرهبان في الدير أن الذي صلب هو يسوع الإنسان، زي ما كنا بنشرح في موضوع خلق دنيا. قال لهم ده اللي صلب يسوع الإنسان، وإحنا مقتنعين أن الذي صلب يسوع الإنسان متحدا باللاهوت. إحنا ما بننكرش ده، لكن مش وحده متحد باللاهوت، ولكن الألم وقع على الجسد بس زي الحديد والنار زي ما شرحت لكم. ولذلك رفض عبارة أيها المصلوب عنا ارحمنا اللي بنقولها في أجيوس واللي بنقولها في نحن ومونيجانيس وغيره. جم يرسموه بطريرك. فلافيان بطريرك أنطاكيا ضل برضو، أنا آسف يعني، ولخبط شوية وما اقتنعش لما جم يناقشوه فعزلوه. وانتخبوا القديس ساويرس مكانه. حاول يهرب من الدير بتاعه لما عرف انهم جايين يمسكوه، انما ارغموه، وكانوا زمان بيأيدوهم يجيبوهم الأديرة، من الأديرة يجيبوهم البطريركية. ولذلك تشوفوا في طقس رسالة الأسقف ان ماسكينه من ايديه من هنا وهنا، بيفكرونا بالطقس القديم انه كانوا بيأيدوه يجيبوه من الصحراء لحد البطريركية عشان يترسم. أرغموه لما عرفوا في المدينة أنطاكيا اللي هي سوريا إنه جاي خلاص، ارتجت المدينة كلها عند دخوله. ولما دخل وعظة في الكنيسة، عظة لاهوتية بليغة جدا، فتمسك به الشعب أكتر وطلبوا منه أن يتحمل المسؤولية. وترسم سنة 512، وتاني سنة على طول عقد مجمع في أنطاكيا شجب فيه مجمع خلق دنيا وقراراته وطومس لاون أو خطاب لاون الذي يحث على قرارات مجمع خلق دنيا. والسنة اللي بعدها برضه عمل مجمع آخر في مدينة سانسور يعني من لبنان، برضه عشان يشبك فيه آراء نسطور والخلقدونيين. قعد يتبادل الرسائل مع البابا بتاعنا هنا في اسكندريه، كذا بطرك وعاصر كذا بطرك. لما تنيح البابا يوحنا عندنا في مصر، واصل ده مع البابا ديوسكوروس خليفته. ألف ترانيم كتير، أشعار كتير اتلحن، ترانيم تستخدم في الكنيسة. ولما سألوه عن السبب قال عايز استبدل الأغاني العابسة بترانيم روحية. للأسف احنا دلوقتي ما بنقدرش نفرق كتير بين الترنيمة والأغنية. يعني لو بتسمع ترانيم عن بعد ومش عارف ان ايه ترانيم، ما تقدرش تفرق بينه وبين أغاني. كتير من نغمات الأغاني بيعملوا بها ترانيم للأسف الشديد. زمان كانوا ياخدوا من الألحان يعملوا أغاني، النهارده بياخدوا من الأغاني يعملوا ترانيم. يعني يمكن نحتاج في بعض الأحيان ان في ايقاع أسرع شوية، وعندنا ايقاعات في الكنيسة سريعة برضو، مش كل ايقاعات هزات طويلة مسترسلة. في عندنا حاجات زي ألف صليل. ألف صليل ده ما هو ايقاع سريع. انا لو عملت ترنيم على ألف صليل دي حيوية وفيها حركة. جايز ويا حبيبي ويا حبيبي يكون مثلا ايه يعني
درامية شوية، هزتها طويلة. لكن عندنا برضو أنغام كنسية في الأبصريات وفي التسبحة وبعض ألحان القداس ممكن تعمل عليها ترانيم. فقال كده، أنا فاكر قلت لكم من كام سنة إن وقع في إيدي كتاب ترانيم قديم سنة 920، يقول لك الترانيم الروحية على وزن الأغاني العصرية، اسمه كده. وجوه يقول لك تقال هذه الترنيمة على وزن، هو كان فينا العطشج لما الوبور وقع وانكسر، هتلاقي حاجة كانت موجودة وقتها كده، أو على وزن اللي زرعت البرتقال، أو على وزن في الليل وأنا ماشي في الجنينة واحدة. أتاري كان في سيدات فاضلات كثيرات عندهم بيانو ويقعدوا يعزفوا في البيت مقطوعات غرامية وساعات يعني عابسة وكده، فحب يختار النغمات نفسها يحط عليها كلمات روحية، ولكن لا شركة للنور مع الظلمة ولا للمسيح مع بليعان. كانوا كتير من الملحنين ياخدوا ألحان الكنيسة يحطوها في موسيقى أغانيهم، زي عبد الوهاب مثلا، زي سيد درويش، زي فريد الأطرش، زي كلثوم، في مقاطع في الأغاني بتاعتهم مهزات بتخدم الترانيم وألحان الكنيسة. كنا رصدناهم في مرة عدد كبير جدا، وكنا حتى جبنا تسجيل للجزء بتاع الأغنية المقتبس من اللحن، واللحن نفسه الجزء اللي اقتبس منه. دخل القديس ساويرس في اضطهادات. الملك جوستنيان رغم انه مسيحي لكن كان ايمانه فاسد مش سليم، كان ايمانه غير مستقيم، واستغل السلطة الزمنية في المحاولة في التأثير أو محاولة منه للتأثير على إيمان الكنيسة، وضم كل رعاياه إلى إيمان فاسد أوعز إليه حد من المقربين منه في البلاط الإمبراطوري. اعترف للأسف بمجمع خلق دنيا، وخير الأساقفة بين إنهم يؤمنوا بخلق دنيا أو إنهم ينفوا. للأسف نفى 32 أسقف، منهم القديس ماري فولوكسينوس أسقف من، والقديس بولس الرهاوي. ده القديس فولوكسينوس مات مختنق في حجرة ضيقة ما فيهاش هواء في الاضطهاد ده، وطرد رهبان من أديرتهم وعذب ناس كتير رغم إنه ملك مسيحي. فألح الشعب في أنطاكيا على القديس ساويرس أن يهرب، لأن الملك يتربص به ويريد قتله أو تعذيبه. جه مصر عندنا يعني في شهر أكتوبر، هو بالتوقيت في توقيتين أفرنجي، توقيت بينه وبين التاني 13 يوم، زي 25 يناير 25 ديسمبر و7 يناير، فرق في التوقيت كده. بعت الملك جنود ورا القديس ساويرس يدوروا عليه، كان مشي وما عرفوش يعثروا عليه رغم انه كان قريب منهم في مكان من الاماكن. جه مصر، قعد ينتقل من بلد لبلد ومن دير لدير، وربنا صنع معجزات كتيرة جدا على ايديه لما كان عندنا في مصر. لما حصلت مجاعة في بلاد المشرق، جاله القديس كلوديوس مع ناس تانيين وقالوا له في مجاعة، صلي من أجلنا. فصلى ببكاء وانهمر المطر في بلادهم وانتهت المجاعة. برضه في قصة اسمه سيودوروس كان عنده برص، فراح له وحذره القديس ساويرس من النسطورية، قال له لو تركت الأفكار الخاطئة للنسطور هتشفى، وأمروا أن يستحم بالبئر فشفي. وفي أوسيم عندنا في الجيزة شفى زوجة رجل نساج، إنسان كويس وزوجته كانت مريضة، شفاها من آلام شديدة في معدتها. برضه في دير أبو مقار قالوا له إن البير اللي بناخد منه مية أصبح مالح وغير صالح للشرب، وده البير الوحيد. فاللي طلب منه الطلب ده راجل اسمه مكاريوس من الصعيد عندنا، فاداله شوية من مية الصينية بعد القداس، ألقاهم في البير فصار الماء عذبا. لكن أعجب آية ومعجزة حصلت لما دخل الكنيسة المعلقة، ودخل متخفي ورا عمود كده ورا،
واللي بيصلي بيرفع الحمل. فبعد ما غطى البروسفرين رفع البروسفرين ما لقاش الحمل موجود. وده طبعا حصل كتير في الكنيسة أكتر من مرة يحصل حاجة زي كده. مرة الكاس يقع يتكب، مرة القربانة تختفي، مرة يعني الشعب ده بيتشكك وقتها. يعني لما الكاس اتكب في مرة في أيامنا دي على فكرة سنة من السنين كان في مشاكل في الكنيسة في اسكندرية الكاس اتدلق، ودي نادرا لما بتحصل يعني. حصلت عندنا في الدير بسبب عامل من المنيا هنا مرة يعني كده. العامل ده كان موجود بنعمل قداس العمال بدري الصبح من 5 ل 7 كده، أو ساعات من 4 ل 6. والعمال عندنا مخلصين قوي يعني، متمسكين جدا متدينين جدا. لما يجي يرشم الصليب ما بيرشموش برقه زيكم كده، بيرشموا باخلاص يعني. فينزل ايده لحد تحت يرفعها لحد فوق قوس كده، وبعدين برضه من اقصى الشمال لاقصى اليمين صليب ايه كما يجب يعني صليب زي اللي اتصلب عليه المسيح، مش بيرشموا عليه. فجاي يتناول من ابونا فنزل تحت الكاس بدل من الارض ويرفع راح ضرب الكاس في وش ابونا ولبس ابونا واتدلق الكاس على ابونا. هو راجل مخلص وما يقصدش يعمل حاجه غلط يعني. عشان كده بنقول للناس لما تيجي تتناول الاباء بيعلموه كده يرفع ايديه بشكل صريح بالدم بالذات، خوفا من اي مفاجاه زي كده. طبعا قلت كتير ان لما تيجي بتتناولوا بطريقه محتاجين تصححوها يعني. لما تتناول الجسد افتح بقك ورجع راسك لورا، ما تخليش صوابع ابونا تلمسك ابدا. وانت داخل تتناول امسح بقك من فضلك يعني. تكت الصيام واللعاب كده امسحوا بقك وانتوا داخلين تتناولوا، بقك يبقى ناشف، راسك مرفوعه لورا وبقك مفتوح، ينزل زي المن. كان بيمشي المن كان بيرمز للتناول، ينزل كده المهم ما يلمسكش ابدا. في اللي يدخل يتناول وقافل بقه، في اللي مطلع سنانه بس عشان يلقطها بسنانه، واللي بيطلع لسانه ياخدها على لسانه، واللي بيعض يدبونه لما يناوله صحيح، واللي قافل بقه باللفافه يكون عايز يزقه ويجرب عشان يعرف يناوله ازاي. ده ساعة الجسد كده. ساعة الدم العكس، بتميل على المستير وعلى طرف المستير بتشفط الدم كده بلطف كده، تروح برضه هاجم على المستير كده وتمسكه باسنانك وحاجه زي كده. فاختفى الجسد، فالكاهن اتشكك. وبعدين في ايه احد اخر باله الحق ده بطيارك موجود هنا ومختفي يعني. لما بيكون قداسة البابا موجود هو اللي بيرأس القداس. انا ما امسكش صليب في وجود البابا، ولا امسك عصايه في وجود البابا، ولا بارك حد في وجود البابا، ولا اقرا لحد تحليل يعني ساعات للاسف يعني، ولا ارشم حاجه في وجود البابا. وبرضه في وجود الاسقف الاب كان مش لا بيشيل صليب ولا يبارك حد ولا يرشم لحد دنيا ولا يرى لحد تحليل. يعني في عادات خاطئه محتاج انها تتغير هنا. يعني ان ابونا يبقى ماسك صليب في وجود ابونا، لا. حتى لو ابونا حد بيحط بخور بنرشم له الدرج وهو بيحط بخور. ده لو الاب الاسقف والبطريرك ما حطش بايده يرشموا له وهو يحط من غير ما يرشم الصليب. يبقى ما يرفعش صليب، ما يصليش لحد، ما يديش لحد تحليل، ما يباركش حد في وجود